Salut et bienvenue dans cette nouvelle vidéo concernant l'explication du cours du deuxième semestre. Notre cours maintenant, c'est le cours numéro 3, intitulé Notion d'une force. Dans ce cours-là, nous allons expliquer la modélisation des actions mécaniques et les caractéristiques, aussi la représentation. Commençons par la notion d'une force. J'ai dit auparavant que toute action mécanique est une force qui rend un objet au repos ou bien en mouvement. Il y a القوة هي كل ما يجعل الجسم في سكون ولا في حركة، وهذه القوة هذه كتسمى تأثير ميكانيكي action mécanique. On peut la représenter par un vecteur appelé vecteur force. كل قوة في الفيزياء يمكن تمثيلها بمتجهة، وديك المتجهة كتسمى متجهة القوة، وهذه متجهة القوة عندها نفس التماثل ولا تقريبا نفس الأشياء اللي كنا درسناها في الرياضيات فيما يتعلق بالمتجهات: المصدر، الأوريجين، المنحى، الاتجاه ثم المنظم. لكن كاين بعض الفوارق بسيطة في بعض التسميات، لأن ملي كنتكلموا على قوة كنتكلموا على مفهوم فيزيائي، ولكن ملي كنتكلموا على المتجهة كنتكلموا على مفهوم رياضي، ولكن كاين تشابه يعني، وكاين واحد التقاطعات يعني نسبيا مهمة. فرمز المتجهة أو رمز القوة عندنا في الفيزياء كنرمزوا لها بصفة عامة بإف متجهة، رمز متجهة القوة إف متجهة، واخترنا الحرف إف نسبة إلى كلمة فورس. كاين رموز أخرى غادي نشرح لكم هذه الرموز كيف يتم اختيارها ولماذا وما هي الحالات التي يتم اختيارها، ولكن غالبا وبصفة عامة كنختاروا F. Les caractéristiques d'une force أو مميزات القوة. Toute force est caractérisée par 4 caractéristiques. كما شفنا في المتجهة كنا فيها 4 المميزات، حتى حنايا بالنسبة للقوة عندها 4 المميزات، وكاين حتى واحد التشابه بين التحديدات ديال هذه المميزات. أولا لو بوين دابليكاسيون، وكتسمى البوين داكسيون. المقابل ديالها في المتجه ديال الرياضيات هو لوريجين، الأصل، ولكن حنايا المعنى ديالها الفيزيائي نقطة التأثير هو المكان الذي يتم فيه التأثير، البلاصة فين كيطلق المؤثر والمؤثر عليه، ولا البلاصة فين كيأثر المؤثر على المؤثر عليه. ثانيا سا دغوات دابليكاسيون اللي المقابل ديالها لا ديريكسيون أو الاتجاه. فهذا دغوات دابليكاسيون هو واحد المستقيم، ديريكسيون واحد المستقيم كيمر في نقطة التأثير اللي حددناها سابقا وكيتبع القوة. إلا مشات القوة لتحت كيمشي معاها، مشات اليمين كيمشي معاها، فديما لا دغوات دابليكاسيون كتبع القوة فين غادية. ثم 3 لو سونس، نفس الشيء بالنسبة للرياضيات متجهات، لو سونس هو من الأصل إلى الطرف. ثم أخيرا كاين ما يسمى لانتونسيتي، وهاد لانتونسيتي المقابل ديالها لا نورم، ماشي لانتونسيتي هي لا نورم، وإنما فقط لانتونسيتي هو مفهوم فيزيائي، بينما لا نورم هو مفهوم رياضي. فلا نورم في الرياضيات هو كنعنيو به الطول، ولكن لانتونسيتي في الفيزياء كنعنيو به واحد المقدار فيزيائي اللي كيعطينا قيمة الشدة ديال القوة، يعني به كنقارنوا القوى، كنعرفوا واش القوة كبيرة ولا صغيرة. فكاين واحد الجهاز كيتسمى الدينامومتر غنتكلموا عليه بعد قليل، فهذا الجهاز هذا هو اللي كيعطينا لانتونسيتي، كيعطيها لنا بوحدة نيوتن اللي كتعتبر الوحدة العالمية لقياس القوى. فهذا نيوتن هذا هو نسبة إلى العالم الفيزيائي نيوتن اللي عنده أبحاث كبيرة فيما يتعلق بالقوى. وحنا علاش جبدنا لا نورم؟ لحقاش هذيك الشدة اللي كتحط بجهاز الدينامومتر باستعمال واحد السلم مناسب نقدروا نربطوا ما بين قيمة القوة أو قيمة شدة القوة بنيوتن مع واحد طول معين. فكلما كان السهم ديالنا ديال المتجهة طويل كنقولوا بأن القوة كبيرة جدا، وكلما كان السهم صغير كنقولوا بأن القوة ضعيفة. الآن غنبداو نفسروا ما معنى هذه المميزات. سنبدأ بأول حال، غنبداو بنقطة التأثير ولا لو بوين دابليكاسيون ولا لو بوين داكسيون. نقطة التأثير بكل بساطة هو المكان الذي يتم فيه التأثير بين الجسم المؤثر والمؤثر عليه. C'est le point où lequel se fait action entre l'acteur et le receveur. وكما شفتوا بأن التأثيرات الميكانيكية فيهم أنواع، كاين عندنا تأثيرات عن بعد وكاين تأثيرات تماس. وفي تأثيرات تماس دو كونتاكت كاين فيه نوعين عاوتاني، كاين لوكاليزي يعني كيتم التأثير في مساحة صغيرة، وكاين ريبارتي اللي كيتم في مساحة كبيرة. وكل نوع من هذه الانواع ديال التاثيرات كنحددوا فيه نقطه التاثير او المكان اللي كيتم فيه التاثير بطريقه مختلفه. اسهل واحد هو في حاله تماس الموضع. اذا كان تماس الموضع بحال هذا الشكل
فبكل سهولة يتم اختيار نقطة التأثير في مكان التقاء الجسم المؤثر مع المؤثر عليه. فالجسم المؤثر عليه هو الكرة، المؤثر هو الخيط، فمكان التقائهما هو هذه المساحة الصغيرة. فهذه كتسمى دابا لو بوين داكسيون. تنقولوا بأن لو بوين داكسيون ولا لابليكاسيون سي لو بوين أ بهذه البلاصة هذه مباشرة فين تلاقاو. دونك لو بوين A est appelé le point d'application de cette force. دابا الحالة الثانية أو لا قبل ما ندوزو الحالة الثانية ندوزو التعريف. Pour une force de contact localisée بالنسبة لواحد القوة ديال التماس موضع، le point d'application d'une action c'est le point où s'applique la force. هو النقطة فين كتطبق القوة. C'est-à-dire le point de contact entre l'acteur et le receveur. يعني فين تلاقى المؤثر مع المؤثر عليه. في حالة التماس ماشي موضع، يعني التماس كيتم في مساحة. وفي هذه الحالة هذه إلا كاين تماس يتم في مساحة dans une répartition des points. Dans ce cas, on choisit le centre, le مركز de la surface de contact. مركز يعني المساحة ديال التماس. فمثلا هذه الطاولة مع الكتاب لا يكون الالتقاء في مساحة صغيرة وإنما في مساحة كبيرة. فلكي نختار مكان الذي يتم فيه التأثير، في الحقيقة الفيزيائية راه التماس كيتم بين الكتاب والطاولة في كل النقاط، ولكن حنايا باش نبسطو باش نمثلوا القوة ديالنا ولا باش نمثلوا المتجهة ديال القوة لا يمكن اختيار جميع النقاط، وإنما نكتفي بواحدة، نكتفي بنقطة واحدة هي اللي غتمثل النقطة ديال المركز أو النقطة ديال الأصل ديال القوة أو متجه هذه القوة. فكنختاروا مركز المساحة ديال التماس بين الكتاب والطاولة بصفة عامة، بين المؤثر والمؤثر عليه. إذا كان الماء مع السفينة، إذا كان الشراع مع الهواء، كاين الكتاب مع الطاولة، كنمشيو للمركز ديال هذاك الالتقاء بين الكتاب وذاك الجسم اللي هو يعني عنده مساحة كبيرة مع هذاك الجسم المؤثر أو المؤثر مع المؤثر عليه. رياضيا كاينه مجموعه من الاشكال الهندسيه البسيطه، بحال مثلا الا كان ريكتونغل كنختاروا المركز هنايا، الا كان سيركل ولا ديسك كنختاروا لو بوين هنايا، والا كاين كاري كنختاروا لو بوين او نيفو ديال لو سونتر دو كاري. ثم في حاله كاين تماس عن بعد، يعني ما كاينش الالتقاء بين المؤثر والمؤثر عليه، دون سو كا لو بوين داكسيون تيكون هو لو سونتر دو غرافيتي. لو سونتر دو غرافيتي معناه مركز الثقل، ومركز الثقل فيزيائيا هو واحد المكان كي تركز فيه الكتلة ديال الجسم، تتركز فيه كتلة الجسم أو تتوزع فيه الكتلة ديال الجسم بشكل متساوي. فإذا كان الأجسام هندسية جيدة ومتماثلة فيسهل تحديدها، ولكن في حالة بعض الأشكال الهندسية اللي ماشي متماثلة، اللي عشوائية، اللي ما عندهاش أبعاد محددة، فكتكون صعوبة. ولكن كتكون بعض التقنيات اللي كتقربنا من مركز الثقل، وإن شاء الله في السنوات المقبلة غادي نتكلموا على واحد المستويات اخرى ديال تحديد المرجح او تحديد المستقبل غتسموها المرجح ديال الجسم او مركز الثقل ديال الجسم. هادشي غنتكلموا عليه فيما بعد. فحنايا بالنسبه للمستوى ديالكم فقط غنكتفيو بالاشكال الهندسيه العاديه بحال الكريه مثلا، كناخذوا مثلا لي غرافيتي هنايا، هاد تجي نسبه الى اول حرف غرافيتي بالنسبه للسفير. بالنسبه للكوب كنختاروا هذا المركز هذا. كيفاش كنحددوا هذا المركز؟ عندنا طريقتين، اما كنحددوا النقط ديال الوسط ديال هذا الوجه مع الوسط ديال هذا الوجه كنرسموا واحد المستقيم، ثم الوسط ديال هذا الوجه والوسط ديال هذا الوجه كنرسموا واحد المستقيم وكنحددوا الالتقاء. وكاينه الطريقه الثانيه كنرسموا مستقيمين من هذا الراس حتى لهذا الراس المقابل من الاسفل، ومن هذا الراس ديال الاسفل حتى الراس المقابل ديالو من الاعلى، وكنلقاو هذيك الجيب مكان الالتقاء. كاين اشكال هندسيه اخرى بحال الموشور، بحال الهرم، بحال الاسطوانه، فحتى هي كتعتمد على تقنيات رياضيه باش نبحثوا على المركز الهندسي. وهذه الحاله ديال يعني الاستعمال الرياضي لتحديد مركز الثقل فكتطبق بشكل جيد في حاله وجود اشكال هندسيه جيده منتظمه متماثله. ولكن في حاله اشكال هندسيه ماشي متماثله ماشي منتظمه ما فيهاش واحد التوزيع منسجم ديال الماده، فكتكون عندنا واحد التفاصيل وبعض الامور اللي غادي نتكلموا عليها من بعد مستقبلا ماشي الان. دونك ثانيا لا ضغوات داكسيون هو المقابل ديالو في الرياضيات هو الاتجاه ديال المتجهه. فالتعريف ديالو هو واحد المستقيم دائما، فخط التاثير او لا ضغوات داكسيون هو واحد المستقيم. الشرط الاول كيمر من نقطه التاثير، ونقطه التاثير كما شفنا قبل قليل كتكون في 3 حالات: موزع، موضع، ثم عن بعد. خص هذاك المستقيم يمر من هذيك النقطه ديال التاثير، وفي نفس الوقت خصو يتبع القوه. فهنايا راه كيمشي مع القوه، هنايا هذه هي القوه، هنايا راه كيمشي مع القوه بشكل افقي، هنا راه كيمشي مع القوه بشكل عمودي. فشكون هو خط التاثير؟ هو هذا الخط، وهذا الخط ماشي سهم، هو هذا الخط، ومستقيم يمر من نقطه التاثير
دائما ويتبع منها القوة. La droite action d'une force est une droite qui a la même direction que de la force qui passe par son point d'application. Donc عندها ديك la droite action عندها نفس الاتجاه ديال القوة وكتمر من لو بوين داكسيون ولا لو بوين دابليكاسيون. بالنسبة للسونس رقم 3 المنحى نفس الشيء كما شفنا بالنسبة للمتجهات من الأصل إلى الطرف. بحال دابا هاد العربة هذه فهي كتحرك في هذا لو سونس هذا، فنقول بأن المنحى ديال هاد العربة من بي نحو أ، وممكن نقول كذلك من بي نحو اليسار، من غادية نحو اليسار. فحنا حددنا الأصل وحددنا الطرف. هذه المميزة رقم 3 كاركتيرستيك نيميرو 3. Donc comme commentaire, donc le sens de la force c'est de B vers A. Le sens de la force est le sens de la cause qui lui a donné naissance à son effet. Enfin, le sens ديال واحد القوة هو داك لو سونس اللي عطانا داك ليفي في داك المنحى اللي عطانا داك المفعول يعني اللي بان على مستوى اما الحركة ولا السكون حسب يعني علاقة التأثيرات الميكانيكية بين الحركة والسكون. رابعا الشدة. الشدة كلمة مشتقة من شد يشد شدة، فالشد معناه المسك، والمسك يمكن أن يكون بقوة ويمكن أن يكون بشكل ضعيف. فإذا أخذنا على سبيل المثال هذا النبيض اللي عنده واحد طول أصلي صغير، فعندما نعلق فيه جسم اس واحد خفيف يكون طوله أو يزداد طوله نسبيا، وعندما نعلق جسما ثاني اس جوج سوليد 2 فسيزداد طوله أكثر. نقول بأن شد الجسم هنا على النابض ضعيف وهنا شد قوي، فهذا الشد الضعيف مع الشد القوي يعطينا فكرة فيزيائية على مدى يعني تطبيق القوة. فكلما كانت الشدة أو الشد كان قويا كتكون قوة أكبر، كلما كان الشد ضعيفا تكون شدة أصغر. فهذه الشدة هذه هو واحد المفهوم فيزيائي يمكننا من التمييز بين قيمة يعني تطبيق القوة، يعني تطبيق القوة كلما كانت كبيرة يكون هذاك الشد كبير جدا. الجهاز المستعمل فيزيائيا لتحديد هذا غادي نشوفه بعد قليل. وقبل ما نتعلموا نشوفوا هذاك الجهاز، فكلما كانت بلوس كو لا ماس اي غروند بلوس كو لالونجمون والاطاله، الاطاله جات من الطول يعني كنطولوا داك النبيض، كلما كانت الكتله كبيره تكون هذيك الاطاله ديال النبيض هو لو غوسور كيتسمى النبيض لو غوسور. كلما كانت الاطاله كبيره معناها ان الكتله كبيره، والعكس بالعكس. لا فورس اكزيرسي بار لو كور S2 est plus intense. نقولوا بان القوه المطبقه من طرف الجسم S2 هي اكبر من لا فورس اكزيرسي بار لو كور S1 sur le ressort. يعني كل ما علقتي شي حاجه كبيره وفيها كتله كبيره جدا غادي تعطينا واحد الطول اكبر وعطينا واحد الشد اكبر. فخلاصه من هذا الشيء كامل تنقول بان توت فورس كل قوه تتميز بواحد لا فالور، كتميز بواحد القيمه. هذه القيمه كتسمى لانتونسيتي وكتعطينا فكره على الشد وعلى هذيك القوه كبيره ولا صغيره. الجهاز المستعمل فيزيائيا هو كيتسمى الدينامومتر. دينامومتر مستخرجه من اصلها من كلمه ديناميك هو التحريك، فالتحريك مرتبط بالقوه. وملي كنقولوا التحريك راه كاين فيه حتى السكون بطبيعه الحال. وكنجيب كلمه متر، فقلنا كما شفنا في السنوات الماضيه، فكل ما شفنا كلمه تنتهي بمتر تعني جهاز بومبيرمتر فولتمتر، تما عندنا دينامومتر فهو جهاز لقياس شده القوى. فهذا الجهاز هذا الوحده ديالته باش كنقراو الشده هو نيوتن نسبه الى العالم الفيزيائي نيوتن، نرمز لها بالحرف ان، وهذا ان هذه ولا هذا نيوتن هي الوحده العالميه لقياس شده القوه او لا القوه. وبالنسبه للشده، ملي كنوصلوا الشده يتم اختيار نفس الرمز ديال القوه الذي تم اختياره سابقا في الرمز ديال المتجهه، ولكن فقط يتم ازاله السهم في الاعلى بحال كما كديروا في المتجهه. ملي كتكلموا على متجهات يكون السهم في الاعلى، ملي كتوصلوا للمنظم كتحيدوا السهم. حتى حنايا ملي كنتكلموا على متجهات القوه كنديروا السهم، ولكن عندما نحدد الشده يتم ازاله السهم. هذه بعض الاشكال ديال الدينامومترات. ممكن يكون اكاردان يعني في حبل كنعلقوا فيه الاجسام. ممكن يكون نيميريك حتى هو كنعلقوا فيه ولكن تكون الشاشه ديالته رقميه، او لا ممكن يكون تيوبولير على شكل ان تيوب، على شكل واحد واحد الانبوب لولبي. كيف نمثل قوه؟ فتحديد المميزات يؤدي بنا إلى تمثيل القوة. وعندما نمثل القوة معناه نمثل متجهات القوة. عندما نمثل قوة معناه نمثل متجهات القوة.
نمثل قوة on représente une force par un vecteur bien segment fléchi. باش تمثل واحد القوة كتختار واحد لو فيكتور كتسمى متجهة القوة كما شفناها. ف لو بوين دابليكاسيون دو لا فورس سي لوريجين دو فيكتور، بحال هيتي نقطة التأثير ديال ديك القوة هو الأصل ديال داك السهم اللي غنرسمو، ثم لا ديريكسيون ديال داك السهم اللي غنرسمو هو لا ديريكسيون ديال لا فورس، ثم لانتونسيتي ديال هذيك لا فورس ولا الشدة ديالها ولا الشد ديالها فعلاقته بالدينامومتر ou bien la valeur est proportionnelle à la longueur du vecteur. يعني كلما كانت الشدة كبيرة كيكون الطول كبير، كلما كانت الشدة صغيرة كيكون الطول ديال المتجهة صغير. دونك il faut donc préciser l'échelle. ففي هذه الحالة خص ضروري نختاروا واحد السلم اللي كيربط ما بين ماذا؟ ما بين الشدة بوحدة نيوتن وما بين الطول بالسنتيمتر، لحقاش ملي كنتكلموا على نورم كنتكلموا على لي لونغور، لا كنتكلموا على لي ديستانس اون سنتيمتر ولا اون متر اون جينيرال. ثم une remarque, on représente les forces P et F et on écrit leur intensité par P et T. مثال قال لك هنايا فاش كنحددوا المتجهات كنرسموا الرموز ديالهم، لحقاش الرموز اللي غادي تكون بالنسبه للمتجهات غنقول لكم بعد قليل. كاين 4 الرموز الاساسيه وغادي نشرح لكم كل رمز متى يتم تحديده. كاين بي، كاين اف، كاين تي، كاين ار. ولكن ملي كنتكلموا على متجهات القوه كنديروا السهم، وملي كنتكلموا على الشده اللي كتكون بوحده نيوتن يتم ازاله السهم. من بين الرموز الاخرى اللي كنستعملوها كاين كذلك ممكن نستعملوا، ناخذ هذا التمثيل، ممكن نستعملوا كذلك ما يلي. دونك اكسكيوز، دونك ممكن نستعملوا رموز اخرى هنايا، ممكن نستعملوا مثلا ار، وممكن نستعملوا كذلك هنايا باش نحددوا، ممكن نستعملوا حتى تي، وغادي نشرح كل رمز ماذا نقصد به. ممكن نستعملوا حتى تي. فهادو هما الرموز يعني اللي كتحدد بشكل اساسي. هاد 4 هما اللي غتلاقاو معاهم بشكل اساسي، ار بي اف و تي. اف بصفه عامه كيعني بها فورس، اذا كنحددو بصفه عامه، وهاد بي هذا هاد بي راه نسبه الى لو بوا الوزن، ولو بوا راه كنقصدو به قوه الجاذبيه ولا قوه الارض على الاجسام. وفاش كيتعلق اما بقوه الارض او قوه الجاذبيه ديما كاريمون اي فورسيمون خص ضروري نختاروا بي. ما عندناش الحق نختاروا شي رمز اخر من غير بي في حاله قوه الوزن ولا قوه الجاذبيه. بالنسبه لار و تي راه ما كاينش ماشي مشكل واخا ما نحترموهمش، ولكن مزيان تعرفوا المعنى ديالهم، انهم ماشي غير اختارنا رموز عشوائيين، وانما عندها واحد المدلول اللي عنده علاقه بنوع التاثير الميكانيكي. فهاد ار جات من لا ريبارتيسيون، تماس الموزع. الا كان تماس موزع اون فورس ريبارتي، يعني التقاء بين المؤثر والمؤثر كيتم في المساحه كنديروا ار. وإلا كاين التقاء او الا كانت القوه كتتم في نقطه واحده تماس موضع، غالبا كنختاروا تي، لحقاش هاد تي كتستعمل في الغالب في القوه ديال الخيط ولا النابض. والخيط مع النابض ملي كيتلاقاو مع المؤثر عليه كيتلاقاو في واحد النقطه اللي هي صغيره ولا في واحد المساحه صغيره. فهذيك المساحه الصغيره كنعتبروها واحد التماس موضع. وعلاش تي؟ لحقاش كيكون توتر، لحقاش ملي كنشدوا واحد الكره بخيط كيتوتر الخيط، ملي كنشدوا واحد النابض ب واحد الجسم كيتوتر النابض. فهاد التوتر جات من انه كيتشد مزيان، يتم شده بقوه، فتسمى هذا الشد هذا ولا التوتر لا طونسيون بالفرنسيه. لذلك اخترنا لك تي نسبه الى هاد المدلول هذا. فممكن انني نكتب لكم المدلول ديال كل واحد فيهم هنايا باش هكذا بور بيان يعني سويفر، بور بيان يعني تعقلوا على منين جينا. هذا راه جات من لا فورس الا كانت ريبارتي. هنا راه جينا من لو بوا الوزن، ثم هنايا راه جاتنا بصفه عامه من فورس، ثم تي راه كتجينا بصفه عامه من لا طونسيون. ملي تنقولوا كلمه طونسيون راه كنقصدوا بها ما يسمى بالتوتر، نقصدوا بها التوتر. دونك هنايا لو بوا نقصدوا به الوزن. دونك غالبا الوزن، وزن الكره، وزن الخيط، وزن الشاحنه، وزن السياره. وريبارتي هنا كتسمى قوه موزعه، دونك قوه موزعه على عده اماكن.
ولكن نتوما بالنسبه لكم غالبا ركزوا فقط على هاد الجوج هادو هما اللي كيتعطاو بزاف، ولكن ممكن تلقاو دي ممكن تلقاو اخ. وملي كنمشيو للشده يتم ازاله هذه الاسهم وكنحتفظوا فقط بهاد الرموز بي تي ار ثم اف. دونك بالنسبه للتمارين اللي طلبت منكم في المنزل هو هذا. طلبت منكم راه ماشي طلبتو في المنزل، كاين عندكم في الكراسه في اخر الدرس ديال الدرس 3. ممكن نحط لكم التصحيح ديالو، حاولوا الا لقيتو شي مشاكل غادي نناقشوهم في الحصص ديال القسم، ثم غادي نحاولوا نشوفوا تمارين اخرى. شكرا لكم على انتباهكم.